على خير عليكم الخوت. انا دابا في العين هذه، عين غلا، عين غلا. جي نضربوا واحد العومه، نعم سيدي، وغادي نوريكم كلشي. دابا الصباح جيت مع 7 الصباح، دابا واحد العومه، نعم سيدي، الماء سخون. نكمل العظيمات وخليكم معايا الخوت باش تشوفوا، نعم سيدي، العوينة كيفاش دايره. واللي بغى يجي العين غلا يكمل العظيمات ديالو مرحبا. يلا خليكم معايا، انا جايب معايا التوزان ديالي، جيب معايا المسائل ديالي، نعم سيدي، جيب معايا الفوطه ديالي والمسائل ها هما. ودابا يلا نمشيو، نعم سيدي. ها انتم، ها العوينة هي مسبح للرجال. شوفوا نعم سيدي، شوف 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 شوفوا نعم سيدي كي دايرة العوينه. كاين صديق، صديق صباح انت، ها شوفوا نعم سيدي كي داير داكشي، يا سلام. انا نحط الحويجات ديالي هنا، يلا سير روح روح داخل. كما تشوفوا الاخوان، هذا المكان مسبح ديال الرجال، وهنا مسبح النساء، وفيه مصلى في هذا المكان هذا. كما تشوفوا هذا هو المكان ديال الحريم، وهنا مكان الرجال في غاله، راه معروفة في غاله. وتعالوا تسبحوا مع راسكم كمدوا العظيمات. شوف البلاصة كي دايرة دابا داخل. السلام عليكم، حياك الله. شوف البلاصة كي دايرة، هادشي نعم سيدي زوين ممتع. اللي بيكمل العظيمات ديالو ويتهلا في راسو، نعم سيدي، يجي هنا. دابا انا غادي ندخل، خويت شامبان على راسي، ها هو كاع داز ليا من هنايا. كيف صديق؟ خلاص خلاص يلا يلا الخوت، اللي بغى يجي العين غلا راه معروفة. لا زيادة مرة نجي هنا. يلا الخوت، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، صباحكم مبروك.